إيفانيلسون جونيور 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 جونيور. هذه اللقطة ركلة جزاء، هكذا هكذا، انظر انظر بالإعادة. أنا مع الحكم، أنا مع الحكم. ساعدت ميلسون ولا أنت خالص، ولذلك إدميلسون أنا من صنعت، أنا من فعلت، أنا من أسدد، أنا من أسجل، أنا من أفعل، أنا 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 تهت مني يا أيوب. تصل إلى سانتي سانتي سانتي، هذه خطرة خطرة، راح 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 راح. اللي علمني، اللي علمني الصبر، ويلي على اللي راح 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 راح. أكرم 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 سجل، أكرم راح، أكرم يا كويت يهدي هدفه للكويت، يهدي هدفه للكويت. يا عين على هذا الهدف وهذا التعادل الذي يأتي بالسرعة لا يترك. أقول لك طرفوه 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 أكرم.